فالماتش اللي غيكون غدا ان شاء الله، فكنتوقع الكره ما فيها ثقة اصلا، كنتوقع انه غنربحوا ب1-0، 2-0 ال max، انه غنربحوا ب1 2-0. يماركيو علينا كنظن انه مستحيل يماركيو علينا، يربحونا كنظن انه مستحيل، حتى التعادل كنظن انه مستحيل. تنقول انه غنربحوا ب1-0 ولا ب2-0، بحكم ان شفت ان الركراكي كيلعب بنفس الخطة، بنفس داك الشيء، حيت كيبان لي داك الشيء اللي كيخدم به كيبان لي مسلكو مع هاد المنتخبات، فراه ما تيحاولش يبدلو. فنهار كنا بغينا نبدلوه مع، الا عقلتو، مع ليسوتو، تزيرنا تدعقنا 0-0 في الدقيقة 80 واقيلا، عاد هو يتخلع ويبدل التشكيلة كامله، دخل واحد خمسة ديال اللعابه، فعاد قدرنا اننا نجيبو البيت الاول اللي كان يمكن عن طريق دياز، كان حتى النصيري تما تعتقنا، حيت خونا بغى يبدل شوية من سميتو فتخلع. فداك الشيء علاش تنقول دابا انا انه ما غاديش يحاول يبدل وغادي يبقى على نفس النهج، وتنقول غيسالي الماتش ب1-0 ولا 2-0. فخليو لي نتوما التوقع ديالكم الدراري وما نطولش عليكم.